السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة شيف دنيا. تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير تنقول لكم المسامحة لانه مفوقاش ما حطيت شي فيديو. مهم اليوم دابا جيت لكم بواحد ان روبا على سيت. دونك اليوم غيجيو عندي اهل ديالي بابا وماما، دونك غادي نصاوب لهم شي هوايات اللي تكون الاعجاب ليهم. دونك فورسيمون خصك ديري كل ديما منين يجي عندك شي واحد دير على حسب الذوق ديال هذاك الانسان. المهم انا تنعرف بان الوالد والوالدات تيعجبهم لي كروفيت، دونك غادي نصاوب لهم دي بروشيت دو كروفيت افيك دي بوتي بوافرون. غادي ندير لهم الحامض والثومه شويه ديال زيت البلديه. جو لي ليسي ماريني ان فات توت لابريميدي وغادي نقليهم enfin نطيبهم. Donc à côté de ça, moi je les ai déjà préparés. درت tout ce qui est tête de crevettes, الريوس نتاع لي كروفيت. درت فيه ان بويون باش ندير ان بويون. دونك درت خيزو، درت المهم جي في ريفونير في ان بو دويل دوليف دابور لي تيت. المهم دوزتهم قليتهم شي شويه في زيت البلديه باش يعطيو هذيك البنه ديالهم. جي اكرازي اوسي توما، je les ai bien écrasés, je les ai pas ما حكيتهم ما والو، je les ai écrasés, c'est important parce que هذيك البنه جي مي une branche de céleri. المهم كان عندكم لي فوي ديال الورق ديال سيدنا موسى ديروهم. المهم انا ما كانش عندي الورق ديال سيدنا موسى، دونك تو سا غادي ندير ان بويون. المهم راه كما تشوفوا راه خليته بيان، عرفتي واحد الريحه ما نقولكمش البنات. Donc là, je vais les laisser infuser bien comme il faut les têtes سميتو et je vais les passer au chinois. غادي نصفيهم مزيان باش ابري غادي نخدم بهم هذيك لا صوص نتاع الحوت ديالي. المهم je vais les mettre de côté. هنا كما تشوفوا j'ai déjà préparé les يعني القطيب نتاع الشوا، اسمحوا لي، القطيب ديال الشوا، وغادي ندير لي كروفيت. المهم دابا جو في فير لي غادي ندير عليها الحامض. المهم انا استعملت الحامض الخضر، من نتوما تقدروا ديروا الحامض الصفر، وكل واحد على حساب شنو موفر عنده في البيت ديالو. المهم يا دي زيتاب ما وريتهم لكمش باش ما تجيش الفيديو طويله. فوالا moi j'aime beaucoup le citron, je trouve que c'est magnifique. كذلك غادي ندير ثوم واحد. الوغ هنا كما تعرفوا الوغ جي ديكورتيكي، نقيتهم غسلتهم وحيت لهم هذاك كما تشوفوا. الا شفتوا في واحد الفيديو ديالي نتاع فين درت البسطيله تنقول لكم خصكم تحيدوا هذاك الخيط الكحل كي عندي جاست، وندير تومه كبيره. faut savoir que l'ail se marie très très bien avec la crevette. Par exemple la truite il faut surtout pas mettre de d'ail. يعني ماشي غير اجي ونديروا التومه في اي حاجه. فوالا غنزيد عليها القزبور، شويه ديال الزيت البلديه، هوبلا. ابري عندكم ميزانكم على حسب شحال عندكم ديال لي كروفيت. انا جو سي كو سي سا سي هادشي اللي عندي انا نص كيلو اللي شريت مي افيك لي تيت. دونك هنا سا دو انلفي. المهم تجي بروشيت الواحد باسكو ابري غادي ندير ان اكومبانيمون. سا فايت مون انطري ان شاء الله. وغادي نزيد القزبور عليها، زيت البلديه جو فيلمي ونديرها في الفريغو. وغادي نزيد عليها لي بوافرون روج. دونك لي بوافرون روج غادي نديرهم في لي كروفيت باردون وي في لي بروشيت. دونك فوالا وانا معكم. دونك البنات هنا درت القزبور. donc كما قلت لكم je vais pas le saler. Le salé je vais mettre de la fleur de sel. je vais mettre après la fleur de sel. فوالا هذيك الملحه اللي تكون شويه غليظه هذيك اللي غادي نرشها في التالي. بون سا سي ان غو بيرسونيل، بغيتو تزيدوا الملحه زيدوا لها شويه ديال الابزار اوسي. موا غادي نخليها كوم سا. دونك جو في باسي غادي نعمرهم ان شاء الله. شنو بغيت نقول لكم اخر؟ donc voilà voilà. المهم انا غادي نبدا نعمر. الوغ كما تشوفوا خليت لهم الريوس ديك لاكو ديالهم. c'est une question de goût enfin de déco plutôt. voilà ندير لهم هكا.
المهم انا غادي نعمرهم وانا معكم. دونك البنات من بعد ما عمرت لي كروفيت في لي بروشيت هكا كيما ستفتهم فوالا. دونك ça va être une par personne. Il y a à peu près 7 à 8 crevettes. دونك كيما قلت لكم درت لها الزيت البلديه الثومه القزبر. دونك فوالا تري سامبل. شي حاجه اللي غادي ندوز في لا بلانشا او سور ان غريل. فوالا ça va être l'entrée. دونك التبصيل الاول اللي غادي نقدم c'est largement suffisant pour une entrée, pas besoin d'en faire plus. دونك فوالا والحامض اوسي. دونك المهم دابا غادي نجمعهم ونديرهم في الفريغو باش نخليهم تنجي نستعمل نسخن. Ah oui, il faut pas oublier les enfants. Bien sûr, la quantité نتاع les enfants c'est toujours moins que les adultes. وغادي نفيلمي هادشي وغادي نديرو في الفريغو. المهم دابا غادي ندوز في لا بريباراسيون دو لا صوص كيما قلت لكم. لا صوص لي que j'avais fait ها هي لا bien réduit bien comme il faut. واحد الريحه هذا je vais la passer au chinois et je vais voilà البنات. المهم حيت هذيك لو بويون تاع لي كروفيت ها هما هنا. المهم ça je vais le mettre de côté. Je vais faire après la sauce. Je vais faire comme une espèce de velouté pour accompagner les crevettes. وانا معكم là je vais le mettre au frigo على من je vais le mettre au frigo تاع الليل ونصوبها. المهم هذيك لا ريدكسيون تاع لي كروفيت انا درتها في سميتو يعني تنسخنها ونزيد عليها لا كريم ليكيد à 18%. انا غادي نحركها ونخليها بيان qu'elle s'émulsionne ou qu'elle fasse une réduction. Donc pour l'accompagnement de mon pavé de saumon غادي ندير خيزو وغادي نديرو en je l'ai coupé en julienne de carottes. Donc هنا غادي نحسب plus ou moins les dimensions ندير هكا باش يجيني تقريبا كلشي متقاد plus ou moins. Qui concerne les juliennes نتاع les carottes alors الطريقه هذه نتاع لا ديكوب نتاع les carottes il faut faire très attention. C'est pour ça que منين تنستعملوا les minceurs les ongles كل ديما داخلي les doigts. فوالا كيفاش غادي ندير كاع خيزو كله باش غادي نديرو مع لو بافي دو سومون. المهم غنتلاقاو من بعد. Voilà qui جاو كلهم جاو plus ou moins de la même taille. C'est important pour يعني باش يجي في الديكور نتاع لاسيت تجي زوينه. دونك دابا انا غادي نديرها في المقله ندير لها شويه ديال الزيت وديال الزبده وغادي نشحرهم شي شويه. المهم انا غنوريكم كيفاش.
المهم كما تشوفوا هنا درت الزبده والزيت. علاش درت الزبده وسي الزيت باسكو باش ما تحرقلياش الزبده. غنزيد لي كاروت فوالا، شويه الملحه، شويه ديال الابزار. بخي كل واحد يزيد اللي بغى يزيد. المهم غنخليهم شويه يديروا. اللي بغى يزيد الثومه يزيدها، اللي بغى يزيد القزبور يزيدها، لان كل واحد على حسب الذوق ديالو. انا جو في جوست راجوتي un petit peu de persil séché. فوالا نزيد غير شي شويه وشويه ديال لوريغان. الوغ سمحوا لي لوريغان ما عرفتش شنو سميتو، سي جوست باش يعطي شويه البنه. وغادي نخلي هادشي يطيب. الوغ كيفاش لا كويسون غادي ندير لها، مازال ما كملتلاش. خلي غير الوغ كيفاش je vais la déglacer بالماء. on appelle ça déglacer. voilà تسمعوا هذا البوي هذا bah c'est ça déglacer. c'est comme déglacer avec du vin de l'alcool. وغادي ندير لها البابي سولفيريزي. دونك قطعته ودرت له تقيبه غير صغيره وغادي نخلي هادشي يطيب. Voilà, c'est ce qu'on appelle une cuisson à l'anglaise. Donc دابا غادي نخليه يطيب على طريقه وغادي ندوز لحاجه اخرى. المهم دابا راني جبت لي بافي دو سومون، مسحتهم نشفتهم غسلتهم غير بالماء. وهنا درت الزيت البلديه، الملحه، الابزار، دونك فوالا، وشويه ديال الحامض. دونك حتى البلاتي ونزيد له باسكو هاد لا كويسون غادي نديرها حتى الليل. دونك غير تنوجد باش نخفف باسكو يفو سافوار كو منين تكون اون بريزونطاسيون على لاسيت، زعما كل واحد عنده الطبسيل ديالو، كل شخص عنده الطبسيل ديالو، يعني تطلب المجهود والخدمه اكثر من طبسيل واحد. دونك سا يفو سافوار. دونك دابا غادي نسدو وغادي نديرو في الفريغو باش ندير لا كونتراست دو تمبيراتور. au niveau de la cuisson غادي نديرو 15 دقيقه في الحراره 180، ما يفوتش بزاف. ولكن اللي بغا يديرو في المقله يقدروا يديروا في المقله ماشي مشكل. اون كويسون ابوبري نتاع 8 حتى 10 دقائق. خص الحوت في الحقيقه الحوت ما خصوش يطيب بزاف بزاف بزاف، لانه ما غيكون فيه لي فيتامين ديالو وما غيكون فيه البنه بحال اللي يعني الحوت سي كالكو شوز دو طوندر، سي بون، سي دونك فوالا. Voilà, انا وجدت il y aura plus qu'à mettre au four. المهم هذا صافي، ما غاديش نطيبو بزاف وغادي نخليه دو كوتي. المهم بيان سور ذوقوا، شوفوا على حسب الملحه، على حسب كل حاجه. المهم عندكم ميزانكم وعلى حسب كل واحد وشنو تيبغي، واش الملحه كتار، الزبده كتار. المهم moi je fais simple, pas trop salé, pas trop poivré باش كل واحد يعجبو الحال. Donc pour le dessert غادي نستعمل donc je vais faire un coulant au chocolat avec une compotée de fraises. Donc عندي هنا 80 غرام ديال الزبده، انا ديجا درتها باش ندوبها، وعندي 3 د البيضات. انا نحتاج كذلك 50 غرام ديال الطحين و80 غرام ديال السكر ابيض ولا بني. هنا غنستعمل انا الشكلاط الكحل
عندي شكلاط الكحل باتيسي 200 غرام. غنمشي ندوبو باش ثلاثه البيضات. غادي كما قلت لكم نزيد عليها 80 غرام ديال السكر. بيان سور اللي بغا يزيد اكثر ديال السكر يزيد. انا تنفضل نقص السكر كنزيد السكر. المهم اون فوا دوبت الشكلاط اسود مع الزبده غادي نزيد عليها السكر والبيض. الوغ باغ هنا في هذه المرحله مع الشكلاط سخون خاص تربط غير دغيا. فوالا. وهاد الوصفه هذه ما تطلبش الخميره ديال الحلوى، دونك غادي نزيد فيها 50 غرام كما قلت لكم ديال الطحين. دونك سي ان ديسير اللي تقدروا تبريباريو على لافونس. انا تنديرو جو لو بريبار افونس ونديرو في الفريغو. تيجي الوقت نتاع ملي تنكونوا في البلا برينسيپال عاد نطيبوه باسكو ما تيطلبش الطياب بزاف هذا. عفوا على حسب جوج بغيتوه يسيح لكم داك الشكلاط ولا لا، كل واحد وشنو. Alors pour accompagner le coulant au chocolat غادي نستعمل لي فريز. غادي ندوزهم في هذيك في هذا باش نميكسيهم ليجيرمون. Ça fait un peu trop. Donc voilà, une fois que درت la compote نتاع لا فريز نزيد لها شويه ديال الحامض. كذلك شويه ديال السكر باش يطلق لي داك الماء باش ملي ندير لو كولون ان فيت يطيح. هذا غادي نديروه يبرد مزيان. وبيان سور السكر عينكم ميزانكم وعلى حسب الذوق بيان ايفيدامون تاع كل واحد وشحال لي فريز غادي تستعملوا. ندير معلقه صغار وذوقوا على حسب. بيان سور الا كانوا دي غاريغات دي فلوريت اي تو سكي سانسوي راه كانوا بوندون لا بيريود نتاع لي فريز. دابا حنا شهر 9 دونك لي فريز ماشي مي جو فولي apporter une couleur moi. Donc pour accompagner ma sauce pour accompagner mon عفوا باش ندير واحد لا بتيت صوص accompagnement تاع pour le pavé de saumon. غادي ندير شي حاجه خفيفه، ما غاديش ندير اون صوص شود مي تقدروا ديروا اون صوص هولنديز او بور او بواف، المهم على حسب كل واحد. دونك فهاد لا صوص هذه انا غادي نستعمل لي زيشالوت لو فروماج بلان مي تقدروا تعوضوه بالواحد اللي باغي يدير ان بو بلو كوبيو بلا مايونيز. انا غادي نستعمل لو فروماج بلان، لا موطارد، الزيتون الخضر، لي كورنيشون وشويه القزبر يابس. دونك بسم الله غادي نبدا. Une cuillère de moutarde, شويه ديال القزبر يابس، كذلك شويه ديال بيان سور الا كان عندكم لي كارب اوسي الا بغيتو ديروهم تقدروا ديروهم ابري على حسب كل واحد. انا جو سي كو تعجبوني فيهم مي ما نقدرش عندي في البيت. كذلك كما قلت لكم لي كورنيشون، الا كان عندكم اوسي لانيت مي مالوغوزمون ما عنديش. ندير ابوبري 2 à 3 كورنيشون على حسب لا طاي. ندير معهم
l'échalote. وبيان سور غادي نديرو الملحه الابزار. حتى اللي بغا بنادم يزيد معها شويه ديال الحار، اللي تعجبو شويه ديال الحار يزيد عليها شويه ديال الحار. مي جو ترو كو سا فا ديناتوري لو بواسون. ولكن ابخي كل واحد لي غو لي كولور سا نو سو ديسكوت با. فوالا هما كتيجيو بيان ايمانسي. المهم دابا لي بروشات غادي نطيبهم. Oh, je vais les passer au grill. Donc هنا كما شفتوا انا درت le petit velouté, سخنته و je l'ai fait réduire. Donc دابا تنسخن لي كاروت aussi pour le plat principal وغادي ندخل لو سومون au four. وهنا كما تشوفوا راني درت لي فوندون او شوكولا صوبتهم بهادو درت لهم الزبده والفرينه باش ما يتلصقولياش. وحتى البلاتي تندوز لو بلا برينسيپال عاد غادي نديرهم في الفران. كذلك هنا هاد الفلفله هادي دوزتها شويه في لو غريل غير باش تكون شويه كروكانت وتكون على فوا طايبه. دونك كالكو شوز دو تري سامبل غادي ندير في لو فولوتي مع لي كروفيت. المهم غادي نوري لكم النتيجه. دونك فوالا هنا طيبتهم وغادي ندير عليهم لا كومبوتي دو فريز. Donc البنات voilà la décoration ديال الطبله اللي درت. bien sûr les serviettes avec le rond تاع les serviettes. المهم الكيسان المعالق الموس نتاع الحوت. ça ça va être الطبسيل نتاع l'entrée. donc déjà غادي ندير فيها le velouté avec la crevette, le brochet de crevette. هنا غادي نحط فيها des morceaux de pain, bien sûr les carafes eau et jus. voilà un petit centre de table. المهم مع الطبله عندي صغيره ما قويتش درت غير les fleurs, les petites fleurs vertes là avec une bougie pour amener un côté chaleureux. le set de table en bleu. المهم هذا هو الشكل نتاع الطبله اللي درت. المهم نتمنى تكون الاعجاب. المهم البنات هذا هو الطياب اللي طيبت للوالدين. المهم نتمنى هذا الفيديو تكون الاعجاب. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناه شاف دنيا ونقول لكم الى اللقاء في بروشين فيديو. السلام عليكم.